السلام عليكم البنات كرام خواتاتي، نتمنى كاع تكونوا بخير. نتوما تشوفوا في هذا الفيديو صحه صيامكم، ونرحب كاع بالمشتركات الجداد اللي انضموا للقناه ونقول لهم مرحبا بكم. ان شاء الله تكون القناه نالت اعجابكم خواتاتي. الوغ اليوم كما العاده روتين وصفات. اول وصفه غادي نبداو بها كما شفتوا طارت تيراميسو. دونك غادي نخدم التيراميسو سو فورم دون طارت ماشي فيغين. الوغ اول حاجه غادي نخدمها معكم هو لو سيرو. كما راكم تشوفوا عندي هنايا دون ان ريسيبيون صغير هكذا يكون صغير فيه الماء دافي. عندي مغرف كبيرة تاع نسكافيه ومغرف كبيرة معمرة مليح تاع سكر. وهنا عندي البنات شوية تاع ما زهر يطلق واحد البنة في هذوك لي بودواغ من تشربوه فيهم بزاف شابة. ما تكثروش بيان سور، غير مغرف كبيرة هكاك شتوني درت غير شوية. الوغ نخلط هنا هذاك لو سيرو تاعي. بالنسبه للمقادير تاع التيراميسو عندنا داك السيرو اللي حضرناه، عندنا لي بودواغ انا البنات استعملت هادو. بون هادو شويه غاليين، مي تقدروا تستعملوا تاني هادو دوك نوريهم لكم. هادو سناء، هادو تاع هنا تاع البلاد وحاجه مليحه تاني موالفه نخدم بيهم، مي ما كاش باقي لي بزاف الوغ اضطريت اني نشري هادو. عندي كاس ماش عامر تاع حليب، عندي كاس عامر مليح تاع بون البنات الحليب راه بارد راني مخرجته من الكونجيلاتور. كيما قلت لكم كاس عامر مليح تاع شونتيي. وهذه هنا البنات السر تاع لا موس تيراميسو تاعنا باش تخرج شابه، مغرف تاع فلان. مغرف تاع فلان بودر هذاك كراميلو اللي وريته لكم. وعندي 3 بو تاع فلان فلان ياغورت فلان اندستريال، هذاك ماشي الفلان تاع الدار. الوغ هنايا غادي نبدا في لا بريباراسيون تاع لا موس تاعي. كيما راكم تشوفوا البنات تيراميسو اقتصادي، ما فيهش ني ماسكاربون ني بيض ني حتى حاجه اللي زعما مكلفه ولا تشد اليد. والبيضات راكم عارفين يبغي السيرو يبغي التعقيم ويشد اليد، زعما باش ديروا اون طاغ تيراميسو تشد لكم واحد ساعتين ولا 3 وانتم غير تخدموا فيها. مي هادي فرانشمون دات مني 15 مينوت 15 دقيقه كنت مكملتها. بوغ اتر اونيت معاكم ما نقولكمش 5 دقائق، 15 مينوت وانتم كملتوها. فوالا حبيباتي. الوغ كيما كنتو تشوفوا هنا طلعت هذيك لا شونتيي مع الحليب ومع الفلان، هذيك المغرف كبيره تاع فلان. كيما قلت لكم البنات السر تاع لا موس تيراميسو تاعنا هنايا هي المغرف هذيك تاع الفلان. تخرجه اون ديري اون كريم تاع لي غلاس، ماشي اون ديري كيما لا كريم هكا. يسمى غير كون تجمدوها تولي لا كريم. فرانشمون تولي اون موس توب اكستراوردينير. الوغ هنا راح نزيد عليها هذاك الفلان تاعنا. هنا انا استعملت البنات 2.5 باسكو عندي المول كبير شويه. نتوما اذا درتو دي فيغين ولا مول صغير صادير سيرسو صغير تقدروا ديروا غير زوج تكفيكم. وميم بور لا شونتي والحليب تاني تنقصوا. انا فيكو عندي المول كبير دونك اضطريت اني نضاعف شويه المقادير. هنا زدت البنات ليكستري د كافي. كيما راكم عارفين تيراميسو سافو دير كافي. الوغ زدت ليكستري د كافي باش نعطو هذيك البنه سادير تيبيكمون تيراميسو. فوالا. هنايا غادي نزيد هكا كيما راكم تشوفوا نباتي مليح. فوالا هنا سي بخي معانا هاد لا كريم لي بريت. هنا جبت السيرسو تاعي. فوالا ابخي ما ساويته هنا ما بغيتش ندير له هداك لا باز تاع تشيز كيك، ما بغيتش نديرها. درت له جوست الالومنيوم باش من بعد تسهل عليا كي نديموليه. فوالا البنات لاباري تاعنا كيفاش شوفوا ما تنزل ما تهود ما والو. السر كيما قلت لكم في ديك المغرف تاع الفلان اللي زدناها بودر. هنا نجيب اون بوش باش نعمرها البنات، لا بوش باش نديكوري بها على فان باسكو حندير هكا جور دي روزاس مي سامبل. الوغ فوالا هنا نعمر لا بوش تاعي مليح. وهنايا غادي نبدا في المونتاج تاع لا طاغ تاعي. الوغ هنا غادي نبدا نشرب هذوك لي بودوار كيما راكم تشوفوا. مونتاج عادي. هنا سرعت لكم لا فيديو باش ما تجيش طويله باسكو فرانشمون البنات جات طويله بالبزاف. سي بور سا قعدت هكاك باش نخففها. الوغ كيما راكم تشوفوا فوالا غادي هنايا ندير لا باز، ندير لا كريم ونعاود ندير تاني اون اوتر كوش تاع بودوار. فوالا حبيباتي كيما راكم تشوفوا سامبل فاسيل اي رابيد. والله العظيم ما تشد اليد ما تاكل بزاف مقادير ما والو.
وأهم حاجة بنينة بنينة بنينة، جو فو دي با فريمون. واحد البنة فيها خيالية، سورتو هكا من بعد الفطور، من بعد هداك التعب وديك الشقا تاع الكوزينة ايتو، زعما تريحي وتاكلي مورسو، فرانشمون تنسي قاع داك التعب تاع النهار. زعما غادي نقولكم سيوها وردوا لي بالخبر، فريمون راني عارفة بلي تعجبكم، جو سوي سيغ. هنا أنا البنات كحاجة اختيارية، هادي كان عندي لي فريز ما بغيتهمش يضيعوا، راكم عارفين يضيعوا بالخف، دونك درتهم هكا شرائح وستفتهم هنايا فوق لاطاغ تاعي. عاد من بعد كملت لا ديكوراسيون كيما قلت لكم، باغي ندير دي روزاز سامبل. فوالا حبيباتي، دونك هنا بعد ما كملتها غادي نسوبودري عليها الكاكاو، فين البزوز غير يتحسوا، ما بغيتش ندير كاكاو هذاك يجي شويه مر، دونك درت نسكويك على جالهم. مي نتوما ديروا كاكاو باسكو تيراميسو بالكاكاو والقهوه ما يجيش بالنسكويك، ولا كيما خبرتكم انا على جال البزوز. فوالا احنا بعد ما نكمل شوفوا كيفاش غادي تخرج معانا، اون ديري اون فوري نوار. دونك فوالا هنا يعني كملتها كيما قلت لكم 15 مينوت، فرانشمون كنت مكملتها وجدتها على بكري، خليتها تبرد، راكم عارفين لي ديسير اللي كيبردوا. وهنا حبيباتي غادي نفوت معاكم للمطلوع. انا هنا المطلوع عندي البنات مطلوع خفيف ريشه، غادي نديره معكم اليوم تاع الفارينه، وغادي نعاود ندير معكم ان شاء الله وصفات مطلوع واحده اخرى تاع السميد. مي هذه اليوم تاع الفارينه، عندي بول تاع فارينه ماش عامر بزاف، ما نبغيش نكثر، انكم عارفين ماشي مليح التبديل، الخبز يبقى ايتو. وهنا عندي مغرف كبيره تاع الحضه، مغرف كبيره عامره مليح، ومغرف كبيره ممسوحه تاع خميره الخبز، رشه تاع ملح باش نملحوا الخبزه تاعنا. وهنا عندي مغرف تاع زبده، مي البنات غادي نزيدها الزبده على فان، صدير مين ندلك الخبز ونكمل. وبالنسبه للسميد باش نرمد فيه الخبزه تاعي، باش كيما نقولوا حنا نقرصها فيه. هنا عندي المدافي، غادي نجمع هذيك الفارينه، اللحظه، الخميره والملح، دونك خلطتهم مليح هكا، هما بودغ، خلطتهم مليح، ومن بعد عاد نزيد عليهم الماء ونبدا نلمد في المطلوع تاعي كيما راكم تشوفوا. غادي نلمده رابيدمون ونبدا ندلك فيه. هنا البنات بالنسبه للدليك ما يديش معكم دليك بزاف، انا عندي البيتخا ما بغيتش نخدم به، يضيق لي الكوزينه راكم عارفين الحسيتو، دونك نخدم غير بيدي. والفارينه كيما تعرفوا ما تحتاجش دليك بزاف، دونك غير بيدي سا مسوفي. فوالا غادي هكاك نعطيها واحد 3 مينوت ولا تاع دليك، تولي معنا رطبه وليس كيما راكم تشوفوا خواتاتي. فوالا هنايا شاك فوا هكا ندخل يدي في الماء ونسيي باش ندخلها الماء. هنا كي دلكتها ولات ليس معايا، كيما قلت لكم 2 مينوت ماكسيموم، زدت لها هذيك المغرف تاع الزبده. البنات الزبده يخلي المطلوع تاعنا يخرج كي القطن، قطن، ويخليه يخرج بزاف شباب. ومام اذا قعدت لكم خبزه بقات لكم وصبحت، ماشي كيما داك المطلوع الاوردينير كي يصبح شويه يعصى ويولي، لا هاد الزبده تخليه يحافظ على القوام تاعه وعلى هذيك يقعد هكا مقطن وشباب وطري، كيما ديروه يجي معاكم. فوالا هنايا ندلكه مليح، ندخل له هذيك المغرف تاع الزبده. شوفوا كيفاش ولات ليس معايا، نسي باش نوريكم. فوالا هنا غادي نحطها تخمر البنات، غادي نجيب كيما هكا لابواط تاعي نخليها تخمر فيها. وهنا راني دايره البنات فلفله، راني باغيه ندير الفلفله سلطه كيما راكم تشوفوا هنايا. راني نشوي فيها، نشوي في الطوماطيس، راني مكثره الالومنيوم، راكم عارفين الفلفله اش دير هذوك القشور تاعها. فوالا هنا حبيباتي لاباط تاعنا شوفوا كيفاش خمرت. غادي هنايا نقرصها، نجيب السيرفيات تاعي ندير لها السميد. السميد انا البنات استعملت متوسط، ما نبغيش هذاك الرقيق بزاف ينحرق لي، ينحرق رابيدمون والخبزه ما طيبش، دونك غادي ندير المتوسط يشد شويه طياب، هذيك هي تكون الخبزه طابت. فوالا هنايا نقرصها ونخليهم يخمروا. هنا بعد ما الطاجين تاعي حميته، انا البنات صغرت الخبزات راكم عارفين باسكو الطاجين عندي صغير. فوالا هنا غادي نسي كيفاش ندير فيه ثقب صغير باش ما تتنفخش معايا. وهنا البنات لاستيس تاع المطلوع باش ما يجيكمش منفوخ بزاف ومعمر بالبابه،
اسيو باش كي تقرصوه ما تفوتولاش فوق 4 دقايق. 4 دقايق البنات ماكسيموم تاع تخمار من بعد اللي تقرصوه وحطوه يطيب، باسكو الا فوتوله 4 دقايق غادي يخمر بزاف ويدير لكم البابا، يخرج بزاف منفوخ ما يجيش مليح. الوغ فوالا هنا راني نسيي نطيبه مليح، نطيبه تاني في الحواف كيما نقولوا حنا نحوشيه. فوالا هنا عندي البنات طاجين الحلو كيما وعدتكم، قلت لكم غادي نديره معاكم، وانا طاجين الحلو نديره بلا لحم. دونك نحتاج هنايا عندي البرقوق ولا العينه، عندي هنايا المشماش. هادو البنات راني مغليتهم في الماء، باش نكون صريحه معكم غليتهم في الماء، انا ما نفورهمش وما نطيبهمش ديريكت. كي تفوروه غادي يطيب بصح يطلق الكحوليه، وكي طيبوه ديريكت يطلق الكحوليه. الوغ كي تغلوه في الماء هذيك الكحوليه تروح مع الماء اللي تغلى فيها. فوالا هنا درت الزيت، الزبده، شويه زعفران، هكا نسي نخلي الزبده تذوب شويه. عندي كاس البنات تاع ما زهر وكاس تاع السكر كيما شفتوا من الكيسان الصغار، ما نبغيش انا كتر فيه السكر بزاف. فرانشمون يخلعوني زعما كي يديروا غرفيه سكر ولا زلافه ولا غير باش السيرو يعقد ويتقال. لا انا غادي نعطيكم تدبيره باش السيرو يعقد ويتقال بلا ما تكثروا له السكر. راكم عارفين سكاكر بزاف الواحد صايم، الجليسيمي تضربوها في الوغ هنايا كيما راكم تشوفوا حطيت هذاك السكر تاعنا، غادي نخلطه هكاك مع الزبده والزيت وهذاك الزعفران، وندير له الماء زهر ونرمي ديريكتومون البنات المشماش، بيان سور بعد ما درت العود تاع القرفه باش ينسم لي السيرو، وندير هذيك المغرف تاع المشماش. هنا السر البنات غادي نعطيه لكم اللي عقد لنا السيرو بلا ما تكثروا السكر كيما قلت لكم، مانيش باغي نديرو كونفيتور هنا، هذا طاجين تاع حلو ماشي كونفيتور. الوغ هنا نزيد الماء زهر ونزيد الماء ثانيه، ماشي غير الماء زهر وحده، زدت الماء. فوالا هنايا نخلط مليح، نخلي البنات نسبق بالمشماش، راكم عارفينه شويه ناشف دونك نسبق به يطيب. هنا راني دايره بنات الماسيدوان، راني دايره الخضره تاعي تفور. شوفوا هنايا بعد ما طاب هذاك المشماش، ماشي طاب مي دخله طياب شويه. شوفوا السيرو مازال معقدش، راه عاد خفيف. هنا غادي نزيد البنات البرقوق، هنا الماء زهر اللي بقالي، نزيد هذاك ثاني السكر اللي بقالي. وانا السكر البنات مانيش مكثره، انا الطاجين الحلو تاعي ما يخرجليش حلو حتى لتما صادير كاع كونفيتور، يجيني عادي، الحلاوه تاعه عاديه ماشي سيرو. فوالا هنا كيما قلت لكم السر اللي يخليه يخرج عاقد، مغرف تاع فلان كراميل. دوك نزيدها معاكم. هنا لافاني البنات نزيدها مع التالي. فوالا هنا بعد ما دخل طياب ها هي مغرف تاع فلان كراميل. البنات تقدروا ديروا فلان كراميل ولا فلان فاني، هادو لي دو اللي يتماشوا مع طاجين الحلو تاعنا. راكم عارفين الفلان شفتوا كي نديروه في الحليب يخرج محكوم وصدي غير يبرد يجمد، دونك الفلان هنا الدور تاعه يعقد لنا السيرو. فوالا حبيباتي هنا هذه هي طاولة الافطار تاعنا، هذه هي لا طاغ تاعنا لا فاموز طاغت تيراميسو. فوالا كيفاش خرجت. هنا اسيت نقسمها لكم باش تشوفوا كيفاش تخرج، تجي فريمون البنات ولا اروع. هنايا بالنسبه للمطلوع تاعنا شوفوا كيفاش يخرج بعد ما طيبته مليح وحمرته. فوالا هنا شوفوا كيفاش ما يجيناش خشين بزاف كيما قلت لكم، ويجي قطني كيما ديروه يجي معاكم، وحتى لكان صباح يقعد زعما عادي ما يخشانش. فوالا هنا بالنسبه لطاجين الحلو تاعنا اسيت البنات باش نوخر لكم حبه تاع برقوق تشوفوا كيفاش خرجت لاصوص تاعنا، كيما قلت لكم مذهبه وعاقده ثقيله بداك السر اللي درناه لها هذيك المغرف تاع الفلان. هذه هي حبيباتي، هادو بالنسبه